المفروض تكمله، لو مكملة الك ال 75، بس هاي 50,000 من يمي، وهو صاحب مشاكل، اذا يدري بيهن ما يقبل، بس هاي من يمي الك، وروح الله وياكم محمد. راح هذا مهدمو، خلي يولي يلقى شامر يحاكيك شكل بالمصدر ويجي هنا شكل. اتفقت وياه قلت له ال double كلي تشيله، شان نصه ويتعثر، تعبت وطحت، وجيب لي شاي وجيب لي ماي، وفوقه عافه كليته، عاف نصه هم، يعني هم ما نقول كليته ونظلم بقته، عاف نصه ويريد يومية كاملة، ما يصير، خليه يولي، خليه يروح. ياد هي هاي العمالة وهذول العمال وهاي شغلتهم، انت بعدك ببدايتك، مو ياهل يجي تسوي له مشاكل، مشيها على مود تكمل شغلك انت. يا اخي المشكلة انت كون تشوفه الصبح من جبته، طبيت عليهم قلت لهم عم اريد قباله، اريد اصعد الطابوق فوق، تباوع عليه غير انشط واحد بالموجودين، انا ويحلف بي وانا ويمي وما هدنك لحد ما امسح لك الشارع، وهاي تاليته شوفت عين. يا دان بعد اقنعته وخليته يروح، بعد لا تعيد. يلا هذا هو. حسن تعال بابا، تروح لهذا ابو الكهربائيات، قل له اريد النقب درجه اولى على السريع، ابو الكهربائي يريد. ياد ترى مهدي اطل العامل من الساعة شفته 50,000. انا ما اريد اطيه لان هو الرجال ما مخلص شغله، والله اريد اشوف انواع اللي يطين ذل ال 50,000، انت روح جيب لي نقطة بعد ما لك دخل، يلا روح.